FM. الكلمة ليك. Coup de cœur. ال coup de cœur تمشي لأكثر من 3000 عائلة في الوطن القبلي اللي قاعدين على أهبة الاستعداد لموسم الزهر. نحكيو على موسم جمع الزهر، بلدان كما نابل، دار شعبان، بني خيار تضم حوالي 65% من مجموع أشجار النارنج و6 وحدات تحويلية. الزهر يوفر بين 3 و4 ملايين دينار كعملة صعبة سنويا. هذاك علاش التحية تمشي أولا للعائلات اللي تقتات من موسم التجميع والتقتير، وهذا مورد رزق أغلب العائلات محدودة الدخل، أغلبهم نساء هذوما يعلمون قيمة العمل أكثر من اللي واحد يعمل على الزهر. Coup de cœur. Cap FM. الكلمة ليك.